Hellcat. اهلا وسهلا ومرحبا بجميع المتتبعين. معكم طارق أبنوج في قناتكم توتو فات تو فيتنس. اليوم جيت وجبت لكم معايا موضوع جديد. كيف ما كنعرفوا حنا جميع كنبغيو نجنيو الارباح بابسط الطرق، نجنيو الأرباح بأبسط الطرق. نجنيو الأرباح بأبسط الطرق. ولا اليوتيوب، كاين انستغرام وكاين مدونات الى غير ذلك. اليوم جبت لكم تطبيق رياضي اللي غادي يرجع عليكم بالنفع المعنوي والمادي. وقبل ما ندخل في الشرح ديال هذا التطبيق هذا، كنتمنى انه في اخر الفيديو ديروا لي لايك، تابوناو في لاشين ديالي وتفعلوا الجرس. من بعد كنجيو نفتحوا التطبيق ديالنا ملي انستاليناه، سميتو رانتوبيا. كتطلع لنا الانترفاس الاولانيه فيها لونجسترومون سواء بالجيميل سواء بالايميل او بالهاتف. انا ديجا انغيستري وديجا ملوغي. ديكو كتدخل وكتختار. هذه هي الانترفاس الاولى اللي كتطلع. كتختار ليكزارسيس اللي بغيتي، سواء الجري سواء المشي سواء البيسيكلات، او كتجي تحدد الهدف من بعد، و كتبدا التدريب ديالك. كتورك على جو. انا ندير بوز، نديرو بوز باش ما تسمعش الكوتش كيتسمع ملي كتكون كتريني. بغيت تحبس كاريمون لونطرينمون، كتكليكي على هادي، كتبقى مورك عليها هولد وكتخرج من ليكزارسيس. عندك هنا ريغلاج، هاد البلاصه هادي دخل الريغلاج ضروري قبل ما تبدا ليكزارسيس. بون افغي دخل اول مره انستالتي لابليكاسيون باش تحيد ديزاكتيفي هادي كديرونجي ان بو. الا كنتي داير الايربيس اللي داير لي زيكوتور غادي تبرزطك، باسكو كتبقاو تسمعوا لي با ديال رجليك، لا كادونس كتسمع. ديكو دو بريفيرونس ديزاكتيفيها. هنا كيمكن لك تكونيكتي شي ديفايس، شي سمارت براسلي ولا سمارت ووتش ولا لي سبادغي تا هما اللي فيهم البيدومتر، و اوسي لا بالونس اللي فيه ان بادي تا هو اللي كيعبر لك كدير لي سويفي في التليفون، كيعبر لك البونز، العظام، نسبة الدهون، النسبة ديال الفات والنسبة ديال البروتيين، لو. ولتحت عندك سيستم دو جي بي اس، بليزيور لوجيسيال اللي يمكن لك تكونيكتيهم، و اوسي دي مونطر. وعندك ترينينغ هنايا، وهذا كندخلو فيه الفري فيه غير تسخينات و ستريتشينغ، تمديد العضلات في اخر ديال ليكزارسيس. مي باغ كونطخ لي زيكزارسيس كلهم بريميوم. البريميوم ماشي صعيب باش تحصل عليه، ساهل، جوست اون انفيتون دي زامي في الواتساب، فيسبوك و كوا كو سوسوا. اي واحد كيتسجل بالكود دانفيتاسيون اللي صيفطتي ليه كيتعطاك، سي جو مابيل افون كانت ان موا، مي ديرنييرمون ولات 15 جور، كيعطيوك 15 جور ديال البريميوم. جو نسي با ابخي الكونفينمون شنو يديروا، باسكو دابا لابليكاسيون موقفين فيها بزاف ديال لي زاكتيفيتي. افغي دير موقفين غير ستور، غير الارباح هما اللي واقفين دابا حاليا، حيت واخدين بعين الاعتبار بان في باريود ديال كورونا ما كايناش لونطرينمون على الاكستيريور. الوغ في البريميوم عندك رانين نوفيس مثلا. غادي ندخل لهاد رانين نوفيس، اشنو كيعطيوك؟ نختار البروغرام ديال الجري اللي بغيت. فار اكزومبل هذا فيه توتال 18 الورك اوت 3 فوا بار سيمين، وكنختار النهار اللي بغيت نبدا نتريني فيه. المهم كتدخل كيعطيوك هنا البلون دونطرينمون ديالك. بون حنا خدامين غير في الجري اكطوالمون. شاك جور كيعطيوك كيفاش كتجري. باغ اكزومبل هنا كيعطيوك وينزداي فور اكزومبل، عاطينك لو 16 غادي تجري وتمشى 20 مينوت. ملي كتدخل لو بلان دونطرينمون لو بروغرام، فوالا عندك 1 مينوت كتجري، 1 مينوت كتمشى، 1 مينوت كتجري، 1 مينوت كتمشى 10 فوا حتى كتجيب 20 مينوت. كيسالي لو بروغرام لو لوندومان jour de repos. Juste après عاوتاني عندك run and walk 25 minutes، مورا عاوتاني rest.
وغادا حتى كتكمل لو بروغرام ديالك. انا درت انت. عندك عاوتاني هنا كلشي داكشي كامل اللي دوزنا، اي حاجه درتيها في لونطرينمون كو سوا جري مشي او بيسيكليت، كلشي لا كارير ديالك كلها كتكون ليستوريك كله هنايا. هنا الريكورد اللي حققتي مثلا 3 كيلومتر 5 كيلومتر 10 العارف ماراطون، باقي لي غير الفول ماراطون هو اللي باقي. وكاين باغ اكزومبل هادو ماشي 3 كيلومتر خلي جريت لي مي كومون ديراج، ماشي غير 3 كيلومتر كامله ليستوريك اللي طالع، مي طالع مطلعين لك لي ميور 3 كيلومتر. فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ هنا لي ميور 5 كيلومتر اكسيتيرا. وعندك هنا لي ميداي اللي حققت في الرباح. هنايا عندنا المستويات اللي وصلت لهم ليفلز. انا واصل ليفل 5، وكل ليفل كيشرحوا لك الشروط ديالو باش تحققه. شاك جور كتدخل كتربح دي بوان. هذا هو الموضوع اللي مهم عندنا في الابليكاسيون. اي حاجه درتيها كتربح عليها نقط. هاد الاس بي سي هادو كتربحهم شاك جور اون فيزون كوا. باغ اكزومبل هنا كيقول لك كل نهار تدخل لابليكاسيون كيعطوك 20 بياس بوندون، كيعطوك افغي دير 2 بياس بوندون 21 جور كتربح 20 بياس. هنا درتي ان ورك اوت بارطاجيتيه كيعطوك 3 بياس. هنا tu partages quoi que ce soit كيعطوك 3 بياس. et ainsi de suite. شي واحد دار لك لايك على بوست ديالك ولا ان كومونتير كتربح 1 بياس. هنا درتي نتا لايك لشي حد ولا نتا درتي كومونتير نو افغي دير if someone get a new like in your post شي واحد الا دارلك هو لايك ولا كومونتير لا ميم شوز كيعطوك نقطة. وكاين عاوتاني الفولوور المتتبعين، اي واحد كيدخل عندك متتبع جديد كيعطوك 3 نقط. 3000 خطوة في النهار 3 نقط، 5000 3 نقط، 8000 خطوة في النهار 3 نقط. راه يمكن لك مثلا تمشيت مثلا 10000 خطوة في النهار يعطيوني 3 نقط على 10000 وديال 8000 وديال 5000 وديال 3000. فهمتوا؟ وهنايا كيدخلوا لك الجري اللي جريتي، راه كل حاجه عندها الارباح ديالها. الورك تا هو المشي والبيسيكليت. ملي كتجمع واحد القدر ديال الارباح اللي عندي هنايا افيشي هو هادو هادو غير ديال دانيامون كان عندي شي ارباح ودوزتهم سولديتهم. كتمشي للستور. هنا ستور دابا غادي تلقاو خاوي في هاد البيريود ديال الكونفينمون، راه خاوي. الو كتمشي للستور. هنا حاجه وحده اللي عاطينا هو لابونمون ديال لابليكاسيون ديال ان موا كتشريها ب 399 بياس او ليو دو 3.99$. سينو راه كيف قلت لكم كنت تحصل عليها غير بلي زانفيتاسيون مع لي زامي. مي ستور كيكون عامر. انا غادي نوريكم دابا سكرين شوت ديال لابليكاسيون افون ملي كنت افيكتوي فيها دي زاشا. المهم هنا عندنا البروفيل ديالي باش كتعرفوا البريميوم هاهي في هاد العلامه وفي هاد العلامه هادي. الا دخلتي ليه كيعطيك لو توتال اللي جريتي كامل ولو توتال اللي ماشي كامل، لو توتال ديال بيسيكليت. نتمنى يكون هاد التطبيق هذا نال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله تسالي هاد المرحله هادي ديال الكونفينمون، وان شاء الله غادي يعجبكم الستور ديال لابليكاسيون. صراحه تيديروا دي زارتيكل اللي زوينين بزاف باش انك تحصل على دي زارتيكل غراتويتمون غير انك تمشى ولا كتجري. يعني ما غاديش تبخل على راسك انك فوالا دير بلاي لابليكاسيون ديرها في جيبك وتخرج تمشى تريني في لافان و اشاك فوا صافي حبستي واحد لاكتيفيتي حبس لابليكاسيون، وفي لافان ديال لا جورني ديالك افون مينوي
ضروري تدخل تجمع هذوك لي بوين ديالك، باسكو ابخي مينوي ما يمكنش لك تبروفيتي منهم كيمشيو ليك. ديكو بقى تجمع لي بوين، وملي توصل واحد لو توتال وتدخل للستور وتشوف بلي عندك شي برودوي ايكيفالون هذوك لي بوين ديالك، تشري بها شي حاجه، كتعمر لادريس، تعطيهم لادريس اكزاكتو، كيجيك البرودوي حتى للدار. كنتمنى انه في اخر الفيديو ديروا لي لايك، تابوناو في لاشين ديالي وتفعلوا الجرس.